واش عارف أن في وليبيليس كاين شي ما كيتقولوش الدلالة؟ ملي كتشوف الدخان كيطلع من الحجر القديم بلا ما يكون عندك عود أو شي حاجة، أش هو هاد السر اللي خبيوه؟ الآثار الرومانية ديال وليبيليس ما فيهاش غير التاريخ اللي كيقولوه لينا. تحت هاد الحجارة كاين معبد أمازيغي قديم كانوا كيديروا فيه طقوس خاصة. العيالات اللي ما كيولدوش كانوا كيجيو لهنا في الخفية. كانت كاينة واحد المرأة كتحرس هاد المعبد من القديم، حتى دابا راه كتجي العيالات في الليل وراه كتشوفها في الظلام. هاد المرأة كتعاونهم باش يولدوا، ولكن بطريقة ما حد كيعرفها. الدخان اللي كيطلع من الحجر راه من البخور ديالها. الدلالة كيعرفوا هاد الحاجة، ولكن كيخافوا يقولوها، حيت إلا قالوها راه الحكومة غتمنع الناس من دخول هناك. آخر وحدة خدات هاد الطقس ولدات بعد عامين ديال العقم. كتب في ال commentaire إلا وقع لك شي بحال هاد الشي في وليبيليس.